دوري على تتبيلة للجوانح مميزة، تعالي سوا نحضر أطيب وأشهى تتبيلة دجاج. معلقة من دبس الفليفلة، هون عندي نزلت معلقتين من الكاتشب، معلقة معباية طعام من برش البرتقال، ربع كوب من عصير البرتقال، ربع كوب زيت نباتي. ممكن الكل يستغرب بس ضيفوا فانيلا وشوفوا قديش بتفرق بالطعم. ضيف ربع معلقة من الفانيلا، نص معلقة من الفلفل، كمان معلقة معباية من بهار ماجي الدجاج، نص معلقة كركم، معلقة معباية من الملح، معلقة معباية هالقد بابريكا مدخنة. عندي هون نص كوب مي. هلأ رح اخفقهم، ما بكتر عليهم بالخفق، تقريبا دورتين. عندي الجوانح انا معقمتهم بمي وخل، وشوفوا كيف بحط عليهم قطع برتقان وقطع من الليمون، بتضمنوها وما بضل فيها زفارة ابدا. هلأ رح اضيف التتبيلة يلي حضرت، 10 حبات من الهيل كمان رح اضيفهم، وبلش حرك، خلي الخلطة تتغلغل كتير منيح فيها. طبعا انا نسيت اضيف الثوم البودرة، هلأ ضفت هون معلقة صغيرة. طبعا هيك غلفتهم بنايلون غذائي، رح اتركهم تقريبا 8 ساعات بالبراد. هون بعد 8 ساعات حطينا ورق زبدة، وهلأ بدي صفه. رح غطيهم منيح بورق السلوفان واخدهم على الفرن. يا ما شاء الله الريحة عبت البيت، يعني ما بقدر ورجيكم منيح قد ما هو سخن، بس شوفوا ما شاء الله الاستواء.